اقول لك يا معود. اليوم عندك طلعه؟ اي عندي طلعه. صدق؟ اي. وانت اليوم عندك طلعه؟ ايوان بالضبط. زين الساعة بيش؟ بال5. بال5؟ وانت الساعة بيش؟ 5:30. وانا بال6. وانت؟ قلت له تبعه. لك هلا. ها شلونك يا هلا؟ تعال تعال. لك هلا. شلونك؟ شلون صحتك؟ امورك؟ هاي وين؟ شو ماكو؟ والله موجود. انت مو قلت عندك طلعه؟ لا هيك ما عندي طلعه. لا شنو وراك؟ لا هيك اخوي وصلني. سيدك اللخ. يا هلا ايدك اللخ بعد. شنو هاي؟ شنو هاي؟ ها؟ شنو هاي؟ لا هاي ورده امي توديها لامي. شنو هاي شنو؟ لا اخوي هيك وصلني هاي. ها اخوك صغير؟ تعال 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 تعال. هاي شنو هاي؟ انتم ايش عندكم هنا؟ هاي شنو هاي متواعد؟ يا هلا. ما عندي. هلا هلا. ايش فيكم؟ شلونكم؟ وين رايحين؟ طالع طالع طالع. شنو هاي؟ شنو هاي؟ ايش عندك؟ شنو شنو؟ ماخذ. اقول لك؟ قول. انت وين؟ شنو وين؟ يعني مو وين وين متواعد؟ بالحديقه هاي بها ملاعب. شنو؟ حديقة بها ملاعب اللي هناك. وانت وين؟ حتى اني نفس الحديقة هاي. صدق؟ انت وين؟ لا حتى انا هناك. ها؟ والله. زين شلون يعني شنو مواصفاتها شكلها؟ اهم شيء بها شعرها اشقر مبين ذاك هو على صفار. نفسه. لا الله. لا اني من نفسه. لا والله. الساعة بيش بعد؟ الساعة بيش؟ انا ب6. انا بال5:30. انا بال5. اتفاقية صارت. خل اخابرها واقولها انا حجيك بال6. بس اذا طلعت نفسي عمار بالقران ما نرحمها. الو ها حبيبي. اي بال6. okay يلا بال6. القاك هناك اكيد. يلا شوي واجي. يلا bye. خل خابرها وقول لها ما اجي. انا يوم من وراك. الو ها حبيبي سجاد. ها حبيبي شلون؟ لا اليوم ما اقدر اجي صار عندي ظرف. باكر باكر ان شاء الله باكر. يا حرامات. يلا عالجايات. يلا bye. okay يلا bye. الو اقول لك امي تخربطت ما راح اقدر اجي باكر ولا اجي ثاني لو عقبه اعوضك غيرها لا تضوجين. يلا يا الله يشافيها. يلا حبيبي يلا مش حنروح. يلا اذا طلعت نفسي احنا عليك يلا يلا قاعد هنا اصبر. لك فدوة الله ايش قد حلوة. ويلي تقرا بعد حالات بعد بياض. بعنا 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 حلو. انا ولا تعال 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 تعال. بجد وصورني اسمك في الفيسبوك توته توته. مش كاتبه النوم؟ مش كاتبه كاتبه كلية الادب والاقتصاد انت روضة اقول لك يا معود شجاع. حبيبي.